الضوء، طال على الريح، طال على الشمس، طال على الحرية. يا حرية زهرة نارية، طفل وحشية يا حرية. طلعنا على الضوء وطلعنا على الريح، طلعنا على الشمس، طلعنا على الحرية. يا حرية زهرة نارية، يا طفل وحشية يا حرية. صرخوا على العالي، على العالي، اركضوا بالحقالي على العالي. صاروخوا على العالي، على العالي، اركضوا بالحوالي على العالي. قولوا للحرية احنا جينا، وافرحوا افرحوا. يا ليل يا حب يا نور يا فجر، حقونا عالشجرة البدرية. صديقاتي العزيزات، الأصدقاء الأعزاء في كل مكان، في سوريا الحبيبة، في المهجر، في العالم العربي، في كل أصقاع العالم. مساء الخير، مساء الحرية، مساء النصر. النصر على الاستبداد، النصر على الخوف. بصراحة بالفعل يعني طلعنا على الضوء، طلعنا على الريح، طلعنا على الشمس، طلعنا على الحرية. الحرية اللي كنا محرومين منها، الحرية اللي بسببها يعني هربنا من أوطاننا، لأنه الاستبداد كان هو السيد الحاكم، القانون، البوصلة، العصا، الاستبداد الأسدي. الأخوة العرب الفلسطينيين أو البعض منهم لا يعون حجم المرارة التي عشناها طيلة عقود. يعني إذا أردت أن تعي وتدرك حقيقة فرح السوري بسقوط نظام بشار الأسد، يعني يكفي أن تبقى ل10 دقائق في إحدى سجون هذا النظام، في سجن المزة العسكري، في سجن سيدنايا، في سجن عدرا، أو يعني أن تكون سوريا لبضعة أيام، لن أقول بضعة أشهر، وتحاول أن تنتقد هذا النظام لترى بأن نظام، حتى نظام صدام حسين، حتى نظام صدام حسين الذي استخدم الكيماوي في تقديري كان أفضل من نظام البعث السوري. لماذا؟ لأنه نظام صدام حسين وأحمد حسن البكر في مطلع السبعينات أبرم اتفاق مع الأكراد، أقر لهم بالحكم الذاتي في كردستان العراق، اعترف بوجود الشعب الكردي، كان له تعامل يعني بطريقة أو بكل الأحوال، بأسوأ الأحوال. نظام صدام حسين كان أفضل من نظام حافظ الأسد وأفضل من نظام بشار الأسد. هذا ليس مدحا بنظام صدام حسين، إنما مقارنة ما بين السيء والأسوأ. نظام حسني مبارك أيضا كان أحسن من نظام حافظ الأسد ومن نظام بشار الأسد، ويسبقه بسنوات ضوئية. يعني نظام زين العابدين بن علي كان أفضل بكثير من نظام حافظ الأسد ومن نظام بشار الأسد. عندما ثار التوانسة على نظام زين العابدين بن علي، كان السوريون وأنا منهم مع التوانسة ضد القمع والاستبداد الحاكم. وعندما أطاحوا بنظام زين العابدين فرحت توانسة وفرحنا معهم. نفس الموضوع فيما يتعلق بالأخوة المصريين عندما ثاروا وانتفضوا على حسني مبارك، ثرنا معهم، وعندما فرحوا بإسقاط حسني مبارك أيضا فرحنا معهم، فرحنا لفرحتهم. وكأنه يعني رغم أنه الطاغية اللي يحكمنا يعني هو نمرود، طاغوت، قياسا
بحسني مبارك، حتى عندما غير المصريون خيارهم وانتفضوا على نظام حكم المرشد والإخوان المسلمين، أيضا فرحنا معهم وفرحنا لفرحتهم. الأخوة العرب في كل مكان، فلسطينيين، توانسة، مغاربة، جزائريين. أنا قبل سقوط نظام بشار الأسد وبعد سقوط أنا لمست بعد التحسس والمرارة وكأنه يعني الذي هرب وترك ودمر بعد أن دمر بلده، يعني من عائلتهم، يعني حزينون عليه على أساس أنه حزينين على سوريا وبيحزنوا لمآلات ومستقبل سوريا بعد سقوط نظام بشار الأسد، على أساس أنه الضامن الأساسي للديمقراطية والحرية في سوريا هو نظام بشار الأسد. هذا خطأ فادح، خطأ سياسي وتقييم سياسي خاطئ، تقييم ثقافي خاطئ. إذا كانت خلفية هذه المواقف المشككة أو اللي بتحاول يعني تشيطن مستقبل سوريا، أو يعني تبخس الناس حقهم في الفرح، هذا يعني كان تقييما خاطئا جدا، يعني خاطئا وليس في محله ومثيرا للحزن بصراحة. أنا انتقدت في هذا الخصوص على حسابي في الفيسبوك هكذا وجهات نظر أو مواقف سوداوية، وبعضهم كتب وداعا سوريا، واللي كتب الناس فرحانين قوي، ويعني هذا كلام مش مريح. أنا لا أقول أنه هذا تدخل في الشؤون السورية أبدا، لا، لكن يعني هكذا تقييمات وجهات نظر بهذه الطريقة تنم عن قلة، أنا لا أقول جهل، إنما قلة دراية بحقيقة نظام بشار الأسد والمدى الفظاعة والبشاعة والقسوة والظلم اللي سقاء هذا النظام للشعب السوري على امتداد أكثر من نصف قرن، من 73. تصوروا يعني من 63 يحكمنا نظام بغيض، يعني من السبعين عندما انقلب حافظ الأسد على حزبه، على حزب البعث، وزج برفاقه في السجون والمعتقلات، وبدأ بحكم سوريا بالحديد والنار في سنة 70. فالاستبداد يحكمني وأنا ما زلت في عالم الغيب، يعني منذ 6 سنوات. أنا مواليد 76، وحافظ الأسد يحكمني ويحكم أبناء جيلي استباقيا، يعني منذ 6 سنوات، من 70 ل 76. فتصوروا وحاولوا يعني أن تضعوا أنفسكم يعني مكان الإنسان السوري، العربي، الكردي، السرياني، هذا التنوع الموجود في سوريا. آمل أن أكون واضحا في إيصال هذه الفكرة. أنا سعيد جدا، يعني ليس لأنني أحب الثورات كما كنت أحبها سابقا، لا، لكن الحرية مهما كانت قاسية ومهما كانت تأتي متأخرة وأكلافها باهظة، يعني نحب الحرية، نكتب لها وعنها في القصائد وفي الروايات وفي القصص، وعندما تأتي متأخرة نقول أهلا وسهلا بك، لماذا تأخرت؟ لماذا يعني كان ينبغي علينا كل هذا الانتظار وكل هذه التضحيات؟ وبالتالي الانتصار الكبير والتاريخي الذي حققه أبناء الشعب السوري يعني يستحق أن يكون عيدا للحرية في العالم العربي ككل، لأنه مواجهة يعني النظام الذي واجهه السوريون لم يكن نظام حسني مبارك، كان مدعوما من الروس ومن الإيرانيين ومن حزب الله ومن الميليشيات ومن العقلية الطائفية ومن 50 سنة قمع.
نعم، لم يكن كالنظام المصري، لم يكن كالنظام التونسي، لم يكن حتى كنظام القذافي، ولا كنظام البعث في العراق أبدا. كان شيئا يعني سيعجز علم التاريخ أو علم الاجتماع السياسي لكي يلم ويعطي توصيفا بهكذا نظام طاغوتي استبدادي فاشي عنصري وحشي. وبالتالي إزاحة هذا الكابوس العظيم الكبير يعطي فرصة للسوريين ويعطي إرادة للسوريين أنه أي كوابيس لاحقة الشعب السوري قادر على الإطاحة بأي كابوس صغير يحاول أن يجثم على صدر سوريا وشعوبها كما جثم حافظ الأسد وأورث هذا البلد لابنه الأهبل بشار الأسد. الشعب السوري قادر على فعل ذلك. من أطاح بهذا النظام بهذا الطاغوت بإمكانه أن يطيح بطواغيت لاحقة لا سمح الله. وبالتالي تفاديا لهكذا مرحلة أو حقبة، نحن الآن في سوريا مع فرحتنا الكبيرة والعارمة والتي لا توصف بالحرية. طلعنا على الحرية، طلعنا على الريح، طلعنا على الشمس، طلعنا من يعني ونحن في الشتات نعيش هذه. أنا كنت ليلة أمس لحظة بلحظة أتابع، بقيت يعني حتى الساعة السادسة أو السادسة والنصف في غضون التوقيت مستيقظ ولا أعرف كيف أنام من الفرحة ومن القلق من كل خليط رهيب من المشاعر، فرح وسعادة وقلق وحرص وترقب وكل هذه المشاعر المتناقضة أنا عشتها. هذه اللحظات التي عشتها يعني فجر اليوم وليلة أمس كانت تشبه إلى حد كبير اللحظات التي عشتها في 2011 عندما أيضا ثار الشعب السوري على هذا الطاغوت، واستمرت هذه الحركة تنخفض ترتفع تتراجع، يعني تتعثر تنزلق إلى مخاطر، يعني منزلقات خطيرة طائفية ردود أفعال جرائم. كل هذه التفاصيل موجودة في التاريخ، موجودة اقترفها الفرنسيون، اقترفها الفيتناميون، اقترف كل الشعوب والمجتمعات التي تمر بهكذا مراحل انتقالية تشهد الكثير من المنزلقات والفظائع. عموما لكي لا تتكرر التجربة الليبية وانقسام البلد إلى شيع وطوائف وفرق متحاربة، وجهة خليجية تدعم طرفا وجهة خليجية أخرى تدعم طرفا آخر، وجهة تركية تدعم طرفا وجهة أمريكية تدعم طرفا آخر، وهكذا. وندخل في معمعة مرة أخرى أسوأ أكثر سوءا من ما عشناه، وبيصير المواطن السوري يترحم على أيام البعث. أنا لا أريد أن نصل إلى هكذا مواصيل وإلى هكذا نقاط ومراحل. وللحقول دون ذلك، للحقول دون ذلك ارتأيت أن أعنون يعني هذا الفيديو أو هذه الرسالة المصورة بالجمهورية الثانية والاستقلال الثاني لسوريا. نحن نعيش الآن مرحلة تأسيس الجمهورية الثانية، نعيش مرحلة التأسيس للاستقلال الثاني، فينبغي لهذه المرحلة أن يسودها الحوار، الوعي المنفتح، الإقرار بالتعددية، لإرساء قواعد وطنية سورية، دولة وطنية سورية لكل أبنائها، مش بالكلام
مش بالعواطف، بإجراءات تطبيقية عملية تحاول تضميد الجراح، تحاول لملمة الشتات، تحاول خلق حالة وئام اجتماعي وطني عام. هذه المسؤولية التاريخية الوطنية والأخلاقية والدينية والسياسية تقع على من؟ تقع على المقاتلين الثوار الذين دخلوا المدن. الآن حسب يعني متابعاتي الإعلام الأوروبي مندهش لهذا التعامل الإيجابي للمقاتلين مع المدنيين بمختلف أديانهم وانتماءاتهم الفكرية والطائفية. أتمنى الموضوع أن يستمر، أن يتعزز، أن يتأصل، لأنه أنا أعلم 50-60 سنة هذا النظام اشتغل علينا، اشتغل على السوريين، فرقهم، جعلهم بعضا أعداء بعض، يتخوفون. الكردي بيشوف العربي عدو، أو العربي بيشوف الكردي عدو وانفصالي وكذا، والمسيحي بيشوف السني أو الإسلامي خصم أو يتحين الفرصة لكي ينقض عليه، والإسلامي بيشوف المسيحي أنه يعني من العبارات والديباجات التي كنا نسمعها ولا أريد تكرارها. مرحلة الاستقلال الثاني أو الجمهورية الثانية هي أمانة ملقاة على عاتق كل الموجودين، النخب العسكرية والسياسية، وبالدرجة الأولى الأستاذ أحمد الشرع. أنا أخاطبك باسمك هكذا. الاسم الماضي محمد الجولاني صار من الماضي، كما حافظ الأسد صار من الماضي، وبشار الأسد صار من الماضي. المرحلة التي كنت فيها جزءا من منظومة عقدية عسكرية أصبحت يعني بحكم الواقع والمعطيات الناس تتطور، الناس تتغير. يعني الكيان السياسي والعقائدي مش سجن أبدي للإنسان. وبالتالي أنا أخاطبك باسمك السياسي وباسمك الحقيقي، الأستاذ أحمد الشرع المحترم الفاضل. وكل القادة في الميدانيين، عناصر وقادة في غرفة العمليات اللي أحدث السوريين هذه الصفحات التاريخية وهذه اللحظات التاريخية التي يمكن التأسيس عليها والبناء عليها، شيء يرضي ويجمع كل ويقنع ويطمئن كل المكونات السورية، مكونات الشعب السوري أو الشعوب السورية. يعني ما حدا يتحسس من هالتعبيرات في هذا الخصوص. مهم أستاذ أحمد، يعني العالم يراقب ويراقب عن كثب البيانات، التصريحات، ما يجري على الأرض. فآمل توخي أقصى درجات الحذر والحيطة من أي منزلق، حتى ولو على مستوى الخطاب الإعلامي أو الخطاب السياسي أو الواقع الميداني، أي شيء يحاول إلحاق الضرر بهذا المنجز التاريخي، من سلوكيات طائفية، من سلوكيات عنصرية، من سلوكيات ذات طابع قومي أو ذات طابع ديني فاشي كاره وماقت للتنوع، للآخر المختلف دينيا، طائفيا، قوميا، عرقيا، سياسيا. آمل أن يكون الخطاب الوطني أكثر تعزيزا، الخطاب التصالحي، الخطاب الذي يفتح قنوات حوار أكثر مع الكل دون استثناء.
دون استثناء من حاضنة النظام، لكن مع الإبقاء على العدالة. أشخاص جنرالات أدينوا بجرائم حرب فظيعة، هؤلاء مستثنون يعني من أي تواصل وطني. أما باقي الكيانات السياسية هؤلاء لا يمكن، لو شاء ربك لجعل كل السوريين وكل الناس على يعني ملة واحدة وعلى دين واحد وعلى لغة واحدة، لكن هذه مشيئة ربك أن يكون هنالك اختلاف وتنوع، ومن غايته اختلاف ألوانكم، ألسنتكم وألوانكم. وبالتالي العالم يراقب، المجتمع الدولي يراقب، العالم العربي أيضا يراقب. خطوات تعزيز الثقة والأمل بمستقبل أفضل لسوريا في تقديري وظني ينبغي يعني أن تكون في هذا الاتجاه. هنالك الكثير من المزاعم أو الأوهام أو الخرافات التي أورثها النظام السوري البائد لأبناء الشعب السوري وللعالم العربي أيضا. يعني الكثير من الفلسطينيين امتعضوا وكانوا خائفين من سقوط نظام بشار الأسد، ويعني ومش بس هيك، كانوا يشككون في مآلات سوريا ما بعد هذا سقوط النظام السوري. حتى بعض المصريين والتوانسة والآخرين كانوا دائما يعني تضيق أعينهم بشوية فرح، يعني هؤلاء اللي كانوا من أنصار ومحور المقاولة أو المقاومة بين مزدوجين الدموي والفاشي اللي دمر بلدان في العراق، في حتى في فلسطين وفي لبنان وفي سوريا وفي اليمن أيضا. يعني هذا المحور المزايد ينبغي أن يرفع يعني الراية، لأنه المحور هزم هذا المحور في عقر داره في دمشق يعني، والحرية انتصرت على الكذب وعلى الافتراء وعلى الاستبداد وعلى التضليل وعلى الدجل الثقافي والدجل الإعلامي والدجل السياسي الذي مورس على العرب وعلى الفلسطينيين على اللبنانيين على الأردنيين على الكل. الحرية انتصرت، السوريون أحدوا هذا العالم، هذا النموذج الإيجابي ل10 سنوات من المعاناة والآلام والسجون والمعتقلات. وبالتالي أي خطوة إلى الوراء أو أي انتكاسة، هذا المحور محور المتهالك وفلول المقاومة هدلوني يعني يعني أي خطأ، أي نكوص، أي انتكاسة للوراء سيعزز هذا الخطاب المناهض للثورة السورية والخطاب الداعم لبشار الأسد وهو مخلوع. فمهم جدا يعني مهم جدا أنه تعزيز الانتقال المدني السلمي السلس، ويعني الاستمرار في إعطاء الصورة الإيجابية النموذجية لهذا الحراك العسكري الذي في نهاية المطاف أطاح بنظام الأسد، ونحن ننتظر أن يطيح هذا الحراك أيضا بتركة نظام الأسد في مؤسسات الدولة، في الثقافة، في الإعلام، في الموروث. هذا يتطلب منكم أستاذ أحمد الشرع مجهودا كبيرا. أنا أعلم الدولة الآن في مرحلة انتقالية، لكن الإيعاز بضبط الأمور للحدود القصوى أمر في غاية الجدية وفي غاية المسؤولية وفي غاية
يعني المسؤولية الوطنية التاريخية. الابتعاد قدر المستطاع عن كل شيء، كل تعبير، كل لفظ، كل كلمة توحي وتنم بالانتقام. هدلون المقاتلين اللي عندهم الكاميرات واللي بيصوروا وكذا، وأحيانا حالة الحنق والغضب والانفعال تنزلق بهم لإطلاق أوصاف يعني لا تليق، غير لائقة بالثورة السورية وبالحراك السوري. يعني ألفاظ وعبارات تنم عن طائفية، عن الثأر والانتقام. ينبغي للخطاب على مستوى الأفراد وعلى مستوى المؤسسات دائما منحاز للحالة الوطنية، للحالة الجامعة، للمصالحات، للعدالة، ولا ينزلق أيضا نحو كل ما من شأنه يعني زيادة نسبة التوتر والقلق والتوجس من الغد. كل أي انتكاسة صغيرة سيحاول الطرف الآخر تضخيمها. أي فيديو طايش من مقاتل غير منضبط بيحكي أكراد، ملاحدة، علويين، خنازير، مسيحيين، ما بعرف شو من هالتعبيرات السخيفة والتافهة، ممكن جدا أن تسيء ويصار توظيفها بالضد من ما تشهده سوريا حاليا. نقطة أخرى يعني أود الإشارة إليها فيما يتعلق بمسألة الثقة والتطمين. يعني مناطق عفرين التي كانت تقال في أدبيات وسرديات المعارضة السورية على أنها مناطق محررة، أنا لن أناقش المصطلح، يعني هذا المصطلح، لكن الآن سوريا كلها محررة، ما عاد في شيء يعني جزء أو جيب محتل من سوريا، اللهم المناطق اللي تحت سيطرة إسرائيل والمناطق اللي تحت سيطرة تركيا. وبالتالي عندما كان يسأل أحد المهجرين من دمشق أو من حلب أو من إدلب أو من الدير أو من الرقة أو من المناطق هي إلى المهجرين إلى عفرين، أنت ليش ما بترجع؟ فكان المبرر أنه لا يمكنني العودة إلى منزلي وإلى مدينتي وإلى قريتي. الآن هذا المبرر سقط، وبالتالي من الأمور المهمة جدا يعني قادة الفصائل وغرفة العمليات وكل التفاصيل والائتلاف والتحالف السوري وكل الكيانات المعارضة السورية السياسية منها والعسكرية أن تسعى باتجاه إعادة تطبيع الأوضاع في سوريا، سواء اللاجئين والنازحين في لبنان أو في الأردن أو من عفرين أو من مناطق أخرى، وإعادتهم إلى أماكن سكناهم بما يليق بهم وإكراما لمعاناتهم التي قضوها في أماكن النزوح والمحجر الداخلي والخارجي أيضا. فمهم جدا مسألة إعادة تطبيع الأوضاع في منطقة عفرين وإعادة السكان الأصليين إلى بيوتهم التي يعني استولوا عليها الكثير من الفصائل وأتباع الفصائل، وأنتم أدرى مني بتفاصيل تجربة الحكم والإدارة في منطقة عفرين تحت سيطرة الفصائل. مهم جدا هذا، يعني هذه مسألة قد حاليا ليست هي الأولوية الكبرى، لكن في المرتبة الثانية ولتعزيز الثقة ينبغي أو يفترض أن تكون هذه النقطة مسألة مهمة بل في غاية الأهمية على مسار إعادة تطبيع الأوضاع وتعزيز الثقة بين السوريين وصولا إلى
التأسيس لدولة وطنية جامعة وحاضنة لكل هذه المكونات. بصراحة أستاذ أحمد الشرع، يعني كل السوريين أمانة في أعناقكم في هذه اللحظات، يعني وأنت أدرى مني أنه الرعية والرعاية هم أمانة في أعناق الراعي. وأنا عندما أتحدث عن الرعي أقصد الراعي بالمعنى السياسي والقانوني والأخلاقي والديني والوطني. فهذا يعني هذه مسألة واحدة، ما يكون في تفريق ما بين يعني أنت ابن درعا فبتفضل أهل درعا على أهل حمص، أو أنت ابن حمص بتفضل أهل حمص على حما وحلب وهكذا. يعني أن تكون المسافة من كل المواطنين السوريين مسافة واحدة، ما يكون في أولويات قومية أو دينية أو مناطقية أو جهوية. فهذا ما آمله، وهنالك كثيرون مثلي يأملونه منكم حتى في المرحلة الحالية وفي المرحلة الانتقالية أيضا. وفي هذا السياق وفي هذا الإطار وباعتباري سوري وباعتباري كردي، أوصيكم الأستاذ أحمد الشرع وباقي الفصائل وكل كتل المعارضة، أوصيكم بإخوتكم الكرد، استمعوا إليهم، ناقشوهم، حاوروهم، حاولوا أن يعني أن تدخلوا معهم في حوارات معمقة بعيدة عن الموروث السابق والتركة السابقة يعني فيما يتعلق بسوء الفهم ويعني المواقف المسبقة التي توارثها العرب وتسربت إلى المعارضة السورية أيضا من النظام السوري، والمواقف السلبية عند الأكراد أيضا يعني. وبالتالي يعني أنا أوصيكم بالكرد، سيكونون سندا وظهيرا لكم في هذه المرحلة الانتقالية، والخروج من هذه المرحلة بسوريا أجمل، وتكون نموذج للدولة الوطنية في منطقة الشرق الأوسط وحتى في العالم أيضا. يعني الكرد شو بدهم يعني أحيانا بسمع من الأصدقاء المعارضين العرب يعني هم بدهم الاعتراف، هذا واحد. المشكلة المزمنة مع النظام السوري إنه ما كان بيعترف فيهم، والثانية الإنصاف والعدالة، ويعني بما هو منصوص، مش أكثر ما هو منصوص عليه في القانون والمواثيق الدولية وحتى في الشرع الإسلامي. يعني الكثير من النصوص من الأحاديث النبوية الشريفة ومن النصوص القرآنية تنصف إذا عملنا بها وابتعدنا قليلا عن الميول القومية، تنصف الأكراد في حقوقهم القومية، حقوقهم الثقافية، حقوقهم في إدارة شؤونهم في ضمن مناطقهم، مشاركتهم في دمشق، مشاركتهم في حلب، ووجود الأكراد في هذا التنوع في حلب وفي دمشق وفي أماكن سكناهم يعزز التوصل إلى حلول لا يعرقلها يعني. وبالتالي ما أمله أنه لا يصار إلى التعامل مع الكرد بالطريقة التقليدية التي كانت متبعة سابقا سواء من النظام السوري أو من المعارضة. لقد يعني لعب البعث بعقول بعض العرب وشيطن الكرد، أنا أتفهم ذلك، وتسربت تلك الشيطنة انفصالي خاين مستويات كثيرة يعني. تسرب ذلك إلى خطاب المعارضة أو أجزاء مهمة من المعارضة أو الإنسان العادي. حتى بعض المعارضين أنا أستطيع أن أؤكد يعني يمارسون التقية، يعني أنه يتحدث باعتدال ومرونة وكذا لكن ضمنا في الجلسات الخاصة وتصلني أنا يعني بعض النمائم في الزوايا أنه يعني يسمعونك من طرف اللسان حلاوة لكن ما في القلوب في القلوب يعني. فهذا موجود، مش الكل، أنا لا أستطيع أن أعمم،
ولا أعمم أيضا، لكن هنالك حيز يعني مسموم داخل هذا الوعي الموروث من البعث فيما يتعلق بشيطنة الكرد. حزب العمال الكردستاني أيضا يعني كان كارثي، يعني هو النسخة من حزب البعث السوري. أيضا هو يعني غذى الكثير من الكراهية والقلق والخوف عند الأكراد، يعني مثل يعني كما غذى النظام السوري لدى العلويين خوف وهلع من أي سلطة سنية قادمة، حزب العمال الكردستاني فعل ذلك. يعني أنا شاهد على الموضوع، يعني شيطن الثورة السورية، استهدف المعارضة السورية، وحتى في اللحظات الأخيرة يعني في سقوط النظام الأسد هم صحيح أصدروا بيانات. نعم يعني، وهذا يعني أنا أرحب. أنا شفت بيان قسدوا ومسدوا، ويعني خلاص يعني يعني قفزوا، أو في الظاهر قفزوا من سفينة النظام الأسد. لكن يمكن البناء على هذه البيانات وفتح قنوات وصفحات جديدة، منها الحوار والتفاهم وعدم الاصطدام. يعني في موضوع منبج كمان، يعني أتمنى أن لا تراق دماء، وحتى قسد بإمكان لقوات سوريا الديمقراطية كبادرة حسن نية أن تنسحب من منبج، يعني تنسحب من هذه المنطقة اللي غالبيتها مش أكراد. فهكذا مبادرات من الطرفين في تقديري ستعزز يعني أسس الحوار والتواصل والتفاهم بين الأطراف السورية كافة. أستاذ أحمد الشرع، على الصعيد الشخصي أنا لست مع الإسلام السياسي، وهذا واضح. أنا الآن أخاطبك يعني من منطلق الحرص الإنساني والأخلاقي والثقافي والوطني على كل السوريين يعني. ولكن على المستوى أنا يعني يعني لست مع الإسلام السياسي وتوظيف الإسلام أو المسيحية أو اليهودية في السياسة. أنا لست يعني مع توظيف الدين في السياسة، وأطمح إلى سوريا جديدة بوصفها دولة وطنية ديمقراطية تعددية محايدة. وإذا حكمني واحد إسلامي، أو إذا حكمني الإسلام السياسي، آمل أن يحكمني ضمن هذا الإطار، ضمن دولة وطنية. يعني ما لي علاقة يعني بعقيدة رئيس الدولة مسيحي ولا يهودي ولا لا ديني، يعني ما لي علاقة فيهم. مهم إذا حكم أن يكون حاكما عادلا منصفا، يحترم القانون ويحترم الدستور ويحترم الوطن، ويكون رئيسا لكل البلاد مش بس للمسلمين، مش يكون بس رئيس للسنة ويترك الشيعة والعلويين والدروز والإسماعيلية، مش بس يكون رئيس العرب ويترك التركمان والسريان والكرد، لا، يكون رئيسا لكل السوريين. الحكومة تكون حكومة كل السوريين، وبالتالي حتى ولو كان يعني رئيس الحكومة واحد إسلامي، أنا ما لي علاقة بتوجهه يعني. ومن حقي أن أنتقد يعني أي شخص مثقف أو سياسي في إطار الإسلام السياسي، ومن حقه أن يرد علي وينتقدني في هذا الخصوص. لكن ضمن هذا الإطار إذا حكمني واحد إسلامي أو الإسلام السياسي، يعني يحكمني يعني بالعدل والقانون. بيشوفني مثلا أنا خارج القانون، ارتكبت مثلا شيء مخالف للقانون، فالقانون هو الفيصل. يعني مش قضية الحساسيات العقدية والسياسية تكون الفيصل بين السوريين. يعني إذا حكمني واحد أو صناديق الاقتراع أو الانتخابات أوصلت بتيار إسلامي للسلطة، ما عندي مشكلة. أنا
بحكم احترامي للقانون وللديمقراطية أهلا وسهلا، فليحكمني بالعدل والقانون، وليس يعني بذهنية التكفير والتخوين وهدر الدم والقضايا النوازع الثأرية هاي. ف هذا يعني مشان يكون واضح، يعني أنا أخاطبك على قاعدة يعني الدعم والمساندة والشكر، إنه أنتم اللي سويتوه بسوريا مش قليل، تاريخي وباعث على الفرح والسعادة والفخر. لكن على الصعيد الأفكار فيعني مش مشكلة إذا نحن يعني يكون في اختلافات، سواء كنت رئيسا للبلاد أو كنت وزيرا أو كنت موظفا أو كنت يعني أي يعني شخصية عامة من الطبقة السياسية والطبقة العسكرية التي تحكم سوريا مستقبلا. أتمنى أن أكون واضحا في هذه الفكرة. الأخوة الأعزاء من غرفة العمليات وكافة الفصائل، لا تنسوا أن العلم الذي تحملونه هو علم الجمهورية السورية، هو ليس علم الجمهورية العربية السورية، لا، هو علم الجمهورية السورية وسيبقى علم الجمهورية السورية. الجمهورية العربية السورية مسألة محدثة، يعني أضافها نظام البعث إلى اسم الدولة، إلى هوية الدولة. الهوية الجامعة للسوريين هي الهوية السورية، الهوية الوطنية هي الهوية السورية، وجزء منها هي الهوية العربية، جزء مهم، جزء استراتيجي، جزء يعني الأغلبية، لكن يبقى أنه هوية الدولة ما تكون يعني ذات إحالات قومية. الأتراك الآن الأتراك يناقشون يعني مسألة حتى تغيير اسم الدولة. الدولة تغيرت، علم الدولة سيتغير في سوريا، يعني أنا أقصد، ونشيد الدولة سيتغير، والكثير من قوانين الدولة ودستور الدولة سيتغير. فالموضوع لا يقتصر على اسم الدولة والعصبية القومية، أنه لا خلاص هي الجمهورية العربية السورية، هكذا تربينا، هكذا رباك البعث، هكذا تربيت وفق منظومة القيم البعثية. قبلها يعني كيف كانوا السوريين، يعني اللي اختاروا الجمهورية السورية اسما لسوريا في سنة 50 أو 51، هل كانوا يعانون من فقر دم يعني في العروبة، في الانتماء العروبي؟ طبعا لا. حزب البعث أيضا كان موجود وقت ذاك، يعني لو كان هو موجود في البرلمان، والأخوان كمان كانوا موجودين في البرلمان السوري وقت ذاك، عندما اختير هذا العلم علما للدولة السورية، للجمهورية السورية، يعني الكل كانوا موجودين، ناصريين عروبيين، واختاروا هذا الاسم لأنه هو اللي بيناسب. أنا ذكرت أنه الأتراك الآن يتناقشون أنه احتمالات يغيروا اسم تركيا، هذا وارد، أنه يحولوها للأناضول، بيشوفوا أنه الأناضول أشمل وأعمق وأكثر وطنية لإرضاء العرب والأكراد والتركمان والبوشناك واللاس وكل التنويعات القومية الموجودة في النسيج الاجتماعي التركي. فلا تنسوا أن هذا العلم هو علم الجمهورية الأولى يعني، وسيكون علم الجمهورية السورية الثانية. وأنا في هذا الإطار ما أردت قوله أنني كسوري وكردي أتطلع إلى قيام جمهورية ثانية، تكون هكذا، يعني الجمهورية السورية الديمقراطية. وهذا الاسم يعني كم هو جميل، كم هو واسع، لا يضيق بالمكونات الأخرى، ويحترم التنوع الحضاري
ويضمن ويعترف بشكل مباشر وغير مباشر بكل هذا التنوع القومي والديني والإثني في على الأرض السورية. أجدد يعني بورك سعادتي و و وانتشائي بالنصر الذي تحقق وبسقوط النظام السوري، مع الإقرار أنه بهرب الدكتاتور وهرب وسقوط نظام البعث سيبقى موروث البعث متسربا وموجودا في التعاملات بين الناس، في الإعلام، في المعارضة. الموضوع مش أوتوماتيكي. إنتاج الدولة الوطنية يلزمه عقول، جهود، وربما أجيال من الناس يشتغلون على هذا المنحى حتى نصل إلى تلك الدولة المنشودة العتيدة التي نأملها، وهي الجمهورية السورية الديمقراطية. بوركت تلك السواعد التي أسقطت نظام الأسد وحررت البلاد من هذا الطاغوت. و يعني سيبارك أو سأبارك تلك السواعد وتلك العقول التي تؤسس لسوريا جديدة، للجمهورية الثانية وللاستقلال الثاني للجمهورية السورية الديمقراطية. دمتم بحرية، دمتم بسعادة، ودمتم بألف خير.